واحد كلمة عتاب لقناة فرونس 24، نتمنى يتسع صدرهم ليها. وقع اعتداء على موقع بديل البارح في المادة في طريقة الإخبار. أبسط قاعدة من قواعد مهنة الصحافة والإعلام هو الاستماع للروايتين للطرفين، ولكن البارح سمعنا رواية ديال الطرف الآخر، ورواية مغرضة، رواية كلها حقد، كلها ضغينة، وبطريقة مبتذلة، وبطريقة يعني تسيء للصحافة المغربية. أنا سمعت هذا الشخص قال لك كيكتب والله ما كنعرفه، لأول مرة كنشوف، فأنا في المغرب وما كنعرفوش، كيفاش قدرت توصل له فرونس 24؟ كيفاش قدرت تعرفه؟ عشرات الصحفيين في المغرب مشهورين، ما بين السيد الذي لا يعرفه أحد، وحتى لغته راه واضح وطريقته، هو مسكين الضمام بزاف الله يسهل عليه. ولكن قناة فضائية، علاش كنتوا دائما كتستضيفوا العائلات ديالنا واستضفتوا العائلات ديال المعتقلين سليمان، عائلات كنتوا كتسمعوا المحامون ديال توفيق، المحامون ديال عمر، المعطي منجيب كتسمعوا له او كتسمعوا لدفاعه؟ علاش كان ديك لحظه التوتر مع المغرب؟ دابا غتصالحتوا صافي، غتضحيوا بحريه التعبير والاستقلال صافي، ديما انا خصني نخلص دابا التقارب المغربي صافي